بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نلاحظ ابتداء من بداية هذا الشهر أن الدوامات الكهرومغناطيسية المتشكلة في حقلنا الكهرومغناطيسي نتيجة فقدان أحد الأقطاب وتشكل توأمة مغناطيسية مع القطب الآخر للمنبع الدخيل، وبسبب النبضات الشديدة المعاكسة لتدفق الرياح الشمسية، وأن تلك الدوامات باتت تتشكل بكثرة وتتلون بأحد لوني الطيف الحقلي أو المنبثق من القطب المتبقي، فهي تكون إما دوامات سوداء أو حمراء، مما يدل على أن الأرض تتوجه الآن نحو ذروة الاصطفاف، لكن لم تصل بعد إلى هناك، وتبقى تلك النبضات بالرغم من شدتها لم تصل إلى تواتر النبض بزمن قصير لرد الرياح الشمسية، وبالتالي لم تصل بعد لحد الانهيار. فإذا نظرنا إلى اتجاه الضربات القادمة من المنبع الدخيل في حقلنا الكهرومغناطيسي وفي الصورة هنا، نتأكد من موقع النجم الطارق بالنسبة للأرض والشمس. فنحن الآن كما نرى فالضربات تأتي من الأعلى، شيئا ما من الأعلى، حيث أن الأرض لم تصل بعد لأقرب ذروة مدارية أو لنسق واحد، الاصطفاف لنسق واحد أو الاصطفاف الكامل ما بين نيبر الأرض والشمس على هذا الاصطفاف. عندها لن تأتي الضربات من الأعلى بزاوية 45 درجة أو ما يقارب، بل ستكون متعامدة في خط واحد في نسق واحد مع الرياح الشمسية. وكما نرى كذلك أن هناك ميلان في ثنائي القطب، وهذا الميلان كما رسمته لكم بهذا السهم ترون كيف جنوب المغناطيسي للأرض يتجه نحو الشمال المغناطيسي مباشرة لمكان أين تأتي تلك القوة الضاربة، فهي تأتي من الأعلى، لذلك يتم جذب القطب المعاكس وينحرف، نرى الانحراف أو ميلان القطب الأرضي في الصورة. وبالتالي فإن الرياح الشمسية كما قلت حين نصل إلى الاصطفاف لنسق واحد ستكون الضربات معاكسة تماما للرياح الشمسية وليست من الجانب، وهذا يظهر جليا كما قلت في هذه الصور دون غيرها. لماذا؟ لحجم وقوة هذه الضربات التي ترجع الخطوط أو خطوط الحقل الأرضي من حيث أتت من اتجاه الرياح الشمسية كما يظهر في الفيديو. وسأعرض عليكم كذلك خرائط الشحن الأيوني، حيث نرى نقط شحن متطرفة بيضاء في عدة مناطق من الأرض في يوم الأربعاء 4/6/22. الشحن ليس قويا مثل الأيام السابقة، لكنه أيضا ليس عاديا مثل ما كان من قبل خلال السنين الماضية. وكذلك في يوم 6/6 انتشار الشحن المتطرف بشكل متفرق، وهذه الصورة للعلم أنها التقطت عند الساعة 1 ليلا كما يظهر في التاريخ. إذن فهي تعبر فقط عن هذه الساعة، وقد يكون بعدها شحن أكثر قوة فيما بعد. هذا الشحن الطاقي الضعيف شيئا ما يفسر لنا هذا الهدوء الزلزالي النسبي في اليومين الماضيين. فهذا الهدوء ما هو؟ إنما هو هدوء مريب يسبق شيئا غير مسبوق قد تتعرض له الأرض كلما اقترب موعد الوصول. فما جرى في جزر الكناري هو صورة مصغرة لما سيجري على كامل الكوكب عند سنة الوصول.
لذلك فالطارق سيعلن عن نفسه بنفسه من خلال الوقائع التي تقع أمامنا، ولا يحتاج إلى أي ليعلن عنه لأي أحد. ويتبقى لنا أن ننظر الآن أن ننظر موقع ضيفنا الثقيل النجم ذو الذنب، وهو الآن يتواجد كوكب زحل الآن في منطقة برج القوس، فهناك سيلمع مذنبا أحمر ضخما ليس كمثل المذنبات الصغيرة التي نعرفها. لمن يسأل عن التوقيت الصحيح للرؤية العيانية، فإني أكرر أني أنا الآن نراه تلسكوبيا كجرم خافت مميز الشكل على خط مسير الشمس، لكن لن يراه هواة الرصد ويعرفونه إلا قبل تشكل الذيل البلازمي له عند مدار سيرس، أي قبل 6 أشهر من الحضيض الأرضي من موعد الوصول. عتبة العين المجردة لكي يصل إلى الرؤية بالعين المجردة وفي الظروف الجيدة بسماء الأرض الصافية، فهي تمتد ما بين 5.5 إلى 6 ماغ أو 6 درجات شدة لمعانه أو لمعانه الظاهري، وهو الآن بلمعان ظاهري 7.2، أي بقي القليل لرؤيته لتحقق الرؤية، لكن طالما لم يتجاوز مدار المشتري وينمو له الذيل البلازمي، فإننا لن نستطيع أن نميزه إلا قلة قليلة من الراصدين المحترفين والمراقبين لحركته بشكل مستمر. وننتظر ابتعاد القمر عن برج القوس أكثر ونقصان تلوثه الضوئي لمعاينة حركته من جديد، إلا أن الإحداثيات تعتبر متغيرة ولحظية الآن، فهو الآن يتحرك بحركة بطيئة ولكن دائمة. فمن يراقب تلك المنطقة ويقارن ما رآه بخريطة فلكية مفصلة للأجرام العشوائية، فإني أعتقد أنه سيراه، لكن لا بد من حضور خريطة فلكية، فهو غير مسجل على الخريطة الفلكية. لذلك عند المراقبة، عندما تراقب السماء تنظر إلى الخريطة الفلكية لترى الأجرام الموجودة على الخريطة الفلكية، وحين تجد جرما غير مسجل في الخريطة الفلكية فعليك اتباعه لعدة أيام لكي تعلم أن حركته يتحرك نحو اليمين، فهو ذلك المذنب النجم ذو الذنب. لن تراه إلا بعيار تلسكوبي من 9.25 إنش، وكذلك قطعة عينية 10 ملم، ومعزز تلسكوب معزز بأشعة تحت الحمراء. فسترى نجما ذو شكل مغزلي مميز، وقد شرحنا عنه فيما قبل، تحدثنا عن شكله وأوضحنا فيه جيدا. وفي الأخير عندي خبر على جريدة الوطن يقول خطر جديد على الأرض يمكن أن تخرج عن المجموعة الشمسية بسبب نجم شارد. وهذه المعلومات ومثل هذا الخبر هو بالفعل كذبة. كما نقول دائما، فما يمسك ما يجعل المجموعة الشمسية متماسكة هو التوازن الهيدروستاتيكي، التجاذب والتنافر بنسب وقيم مضبوطة، هذا خلق الله. النجم حين يصل سوف يبعثر بعض الشيء هذا التوازن، لكن لن يزيله بتاتا، لأنه كذلك عنده تجاذب وتنافر. إذن الشرود عن المجموعة الشمسية غير وارد بتاتا، ويبقى أن هذه ما هي إلا تلميحات، وتلك التلميحات التي نتحدث عنها دائما ما يلمحون بوجود نجم سيؤثر على الأرض، لكن
إذا تحدثت عن تفاصيل هذا النجم فأنت مجنون أو حالم وتؤمن بالخرافات وغيرها. وما يجعل الناس يصلون لهذه الدرجة من عدم الإيمان حتى بشيء ذكر صراحة في القرآن والسنة هو كثرة المواعيد الزائفة التي لا زالت طائفة من الكذابين يطرحونها، جعلت كل من يصدقهم ولا يقع شيئا في الموعد المذكور يكذب بوجود الطارق أصلا، لأنه انتظره وقال إن فلان قال العام الفلاني، وقال هذا قال آخر الشهر الفلاني، ولم يحدث شيء. إذا لا وجود له وما هو إلا خرافة. فالمواعيد الزائفة بدون أي دليل علمي تنفر الناس عن التصديق بوجوده أصلا. وأرجو أن تكون الصورة قد وضحت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.